السلام عليكم. في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نحاولوا نبداو واحد الفورماسيون عندها علاقه بواحد من التطبيقات ديال مايكروسوفت اوفيس 365. اذا اول حاجه غنحاولوا ندخلوا لوفيس 365. دونك كنكتبوا في لا ريشيرش اوفيس 365. دونك كتحاول انك تولج من بعد لوفيس 365 الموقع ديالهم الرسمي طبعا. الا كنت ديجا مكونيكتي بالايميل ديالك تعليم بواما وكانت داك لا سيسيون ديالك غاردي ديما خدامه، راه كيدخلوك ديجا بالاسم ديالك يعني بشكل مباشر. دونك هنا غنحاولوا نقلبوا على لابليكاسيون ديال سوي. دونك كاين جوج ديال الطرق، يا اما كتكليكي هنا هذا المكان هذا وكتلقى لابليكاسيون هنا سوي، سينو الا ما لقيتيهاش كدير توت لي زابليكاسيون دونك كتبدا تقلب حتى كتلقى لابليكاسيون ديالك اللي هي حنا بغينا لابليكاسيون سوي. دونك سينو كاينه طريقه اخرى، كتكليكي على توت لي زابليكاسيون كيبانوا لك لي زابليكاسيون كاملين هنا وكتقلب على لابليكاسيون سوي. دونك اون فا كليكي سور لابليكاسيون سوي. دونك كما كتلاحظوا هاد لابليكاسيون سوي هادي الا لاحظتوا هنا راه كاين واحد الوصف ديالها بسيط مكتوبه كريي اي بارطاجي دي رابور انتراكتيف دي بريزونطاسيون اي دي ريسي بيرسونيل. شنو كدير هاد لابليكاسيون سوي؟ دونك لابليكاسيون سوي الا بغيت نعرض المحتوى ديالي بواحد الطريقه مختلفه، واحد الطريقه فيها الابداع، بغيت تعرض واحد المحتوى ديالك بشكل ديفيرون، بشكل مختلف على داكشي اللي مولف انك كتعرض به المحتوى ديالك، كتستعمل سوي. هاد سوي هذا كتعتبر واحد لابليكاسيون اللي هي فري، يعني حره، يعني الاستعمال ديالها ممكن يدار باي طريقه تستعملها، ما كاين كاع اللي حاسبك عليها. دونك شنو كيصاوبوا بهاد سوي؟ كيصاوبوا لي رابور انتراكتيف. مثلا بغيتي تصاوب واحد الرابور وداك الرابور يكون انتراكتيف وفيه واحد الحركه واحد كذا واحد يعني يتعرض داك الرابور بواحد الطريقه زوينه، كتصاوبوا بهذا. ممكن تصاوب به لي بريزونطاسيون العروض بحال الشكل ديال باوربوينت. دونك غير هذا شويه كيكون افونسي في الطريقه باش كيعرض المعلومه. ممكن تصاوب به لي ريسي بيرسونيل، ممكن تصاوب به دي بلوغ، ممكن تصاوب به دي سي في. دونك كاين مجموعه من الاشياء اللي ممكن تصاوبها بسوي. دونك هنا كيبين لك دي موديل، الا بغيتي تعرف دي موديل على سوي دونك اون فوا كتكليكي على اوتر موديل. دونك هنا كتلقى يمكنك تصاوب بلوغ، يمكنك تصاوب واحد البروجي بيرسونال خاص بيك، بورتفوليو، دي زيماج اللي كيبانوا بواحد الطريقه وكيمشيو بواحد الطريقه، دي بريزونطاسيون، même des rapports d'études par exemple, des CV, des récits de vacances, donc des portfolios بصيغه اخرى. دونك كاين واحد المجموعه دي زانونس باغ اكزومبل، كاين واحد المجموعه من الاشياء اللي ممكن ديرها بهاد سوي. المهم باختصار كتعرض واحد المحتوى بواحد الطريقه اللي هي جميله ورائعه. دونك نرجعوا للواجهه. دونك ملي كتفتح سوي كتلقاه كوم سا، كتلقى الواجهه ديالك بهاد الطريقه هادي. دونك هو كيخدم اون لين، يعني كيخدم بالانترنت، خصك تكون ديما اون لين كما كتلاحظوا. اون فوا كتدخل كتلقى عندك ثلاثه الاختيارات، يا اما كدير نوفو سوي فيارج، يعني كتصاوب واحد السوي جديد، واحد البريزونطاسيون جديده، يعني نتا كتبدا ديفلوبي فيها ازيرو دقه دقه. اولا كتلقى كريي ابارتيغ دان دوكيمون. دونك اون فوا كتكليك على كريي ابارتيغ دان دوكيمون، هنا كيقول لك جيب واحد الدوكيمون عندك من الاورديناتور. دونك الدوكيمون اللي ممكن تجيب ممكن يكون دوكيمون كيفاش داير دوكيمون وورد. هو كيعطيك هنا لي دوكيمون اللي كيتقبلوا، هو كيكتبهم لك هنا. لاحظ هنايا فيشي بيرسوناليزي، كاينه دوكس بي بي تي يعني باوربوينت، ممكن تجيب ميم فيشي باوربوينت وتحطو هنا وتموديفي فيه ويرجع فيشي سوي. ممكن تجيب دي بي دي اف، دونك ممكن تجيب دي دوكيمون وورد. دونك هادو هما الاختيارات المتاحه اللي ممكن تغير اولا تبني عليهم وتبدا كتخدم وتصاوب واحد السوي ديالك على حسب نتا شنو باغي دير. سينو كيعطيك دي موديل واجدين وبامكانك انك تغير فيهم اولا دير عليهم مجموعه من التغييرات. دونك هنا كيعطيك اقتراحات، يمكنك تكليكي على اوتر موديل وتلقى هنا واحد المجموعه من لي موديل اللي ممكن انك تخدم بهم ديجا. دونك اي موديل بركتي عليه طبعا راه كتحاول انك تموديفي فيه. هنا في الاسفل كتلقى لي فيشي ريسون، يعني لي سواي ريسون اللي خدمتي عليهم ديجا. دونك الا بغيتي تشوف لي سواي ديالك كاملين كتكليكي على تو لي سواي. دونك غادي نبركو عليها نشوفو بعدا شنو كاين في الاسفل.
هنا كيقول لك شويه ريكوموندي. دونك هنا كيعطيك اقتراحات الا بغيتي تشوف هاد الاقتراحات اللي دايرين ديجا مايكروسوفت اوفيس 365 وتشوف شنو داروا، وممكن تانسبيرا منهم، يعني ممكن تاخذ منهم واحد الفكره. دونك حنا غنكليكيو على الا بغينا ندخلو لشوي بشكل يعني صحيح، غادي تهبط لتحت وغتكليكي على tous les سوايع. غادي تلقى راسك في صفحه اخرى اللي ممكن نعتبروها هي الواجهه الحقيقيه ديال شويه. دونك الامر كياخذ واحد شويه ديال الوقت. فوالا، دونك هذه هي الواجهه الصحيحه ديال شويه. دونك لاحظ شنو كاين هنا: bienvenue dans شويه، créer, commencer à partir d'un document. دونك هنا في الاعلى كاينه كذلك créer ديداكتيسيال. هاد ديداكتيسيال الا بركتي عليها شنو كيعطيك؟ لاحظوا راه كتب لنا تما غوغاردي دي فيديو سور شويه. دونك غنحاولوا نفتحوها، غادي تلقاها غير يفتح لك واحد لونغلي جديد اللي فيه واحد المجموعه من الفيديوهات اللي كتشرح لك شويه، اولا واحد المجموعه، واحد الفورماسيون اللي كتشرح لك كيفاش دير تخدم شويه. هنا هاد 3 بوين هنا بنفس الطريقه كاينه كريي، كاينه اد، وهنا لو نون ديالك ديال التعليم، ولا بغيتي ديكونيكتا من شويه. دونك نمشيو لهاد ديداكتيسيال. هاد ديداكتيسيال اللي بركنا عليها كتخرجك في هاد لاباج هادي. دونك كما كتلاحظوا هنا كاين واحد السيبور تكنيك على كيفاش دير تخدم بسوي. دونك هنا كيشرحوا لك كومونسي ا كريي، ها كيفاش غدير تكريي واحد السوي ديالك، علاش غتبرك، شنو غدير فوالا حتى كيوصلوك انك تمكن انك تصاوب واحد السوي ديالك الاول كاع. وكاين واحد المجموعه من لي زارتيكل هنا، ولا واحد المجموعه من الاشياء. دونك اجوتي ان كونتينيو، كريي، بارطاجي، و سافوار بلوس. المهم كيشرحوا لك داكشي بالتفصيل. نرجعو حنا للخلف. دونك الا بغينا نصاوبو واحد السوي ابارتيغ دان دوكيمون كتبرك هنا، سينو بغيتي تصاوب واحد فيارج جديد كتكليكي على كريي. الا نزلنا شي شويه للاسفل كتلقى هنا مي سوي، لي سوي ديالك اللي يا اما اللي صوبتي نتا اولا اللي درتي لهم كونسلتي اولا اللي درتي لهم سوبريمي. دونك هنا لي شوي موديفيي، مثلا هاد لي شوي ديالنا حنا فوالا هما هادو، الا بركتي عليهم راه كتشوفهم كيبقاو ديما هنا مخزنين عندك، يعني اي شوي صوبتيه راه كيبقى عندك هنا محتفظين لك به. لي شوي كونسلتي، لي شوي اللي دخلت لهم انا دابا شفتهم مثلا سي بيان. لاناليز كيحاول انه يعطيك واحد لاناليز على داكشي اللي درتي. لي شوي سوبريمي، الا سوبريميتي شي شوي كتلقاه في الكوربي. دونك كيحتفظ لك به، ريتما انك تقرر واش باغي تسوبريميه بشكل ديفينيتيف ولا غتخليه. دونك هنا اوتيليزي ان موديل. دونك لاحظوا هنا الا بغيتي تكريي واحد السوي باستعمال لي موديل اللي عاطيك هنا. دونك هنا هاد لي موديل ممكن تخدم عليهم، يعني ممكن تخدم بواحد من هاد لي موديل. نعطيكم مثال. دونك نحاول نشوفوا شي موديل من هاد لي موديل. دونك راه كاينين مجموعه، مثلا سي في ارتيست. دونك اون فوا كتكليكي كيفتح لك لاباج في هذاك ليماج فيها مجموعه من الاشياء. ولا لاحظتوا هنا مكتوبه هنايا كومونسي ا موديفيي سو سوي، يعني ممكن تصاوب واحد السوي بالاعتماد على هذا، يعني هذا الشكل هذا اللي راه كاين هنا ديجا غتحاول انت تخدم به. دونك نوريكم كيفاش داير هذا السوي هذا. كتكليكي على لي فلاش اللي عندك في الكلافيي ديال باش كتزيد ولا كتطلع الفوق ولا تهبط لتحت ولا اليمين اليسار. دونك كتكليكي بهم وكتشوف. دونك هنا مثلا في هذه الحاله هذا كيخدم لتحت الفوق. دونك كتكليكي لتحت مثلا كما كتلاحظوا. دونك هذه طريقه مبدعه باش نعرضوا واحد السي. دونك باش نعرضوا واحد السي خاص بيا، هذه كتعتبر طريقه طبعا اللي هي مزيانه. الا لاحظتوا هاد لي سواي هادو ممكن انك ميم تدخل فيهم دي فيديو، دي زيماج، تعرض لي زيماج بواحد الطريقه على شكل دي غالوري بحال هكذا كما كتلاحظوا. سي بيان. دونك بامكانك تعتمد على هذا الموديل هذا وتصاوب واحد السوايع خاص بك انت، وتبدل لي زيماج وتبدل له تكست ودير فيه ما بغيتي. نرجعوا للخلف فين كنا ديجا. سي بيان. دونك مجموعه من لي موديل، وهنا الا بغيتي تانسبيرا من داكشي اللي صوبو هما ديجا. دونك هادو قابلين للتغيير، هادو ما قابلينش للتغيير. هادو فقط كتشوف الناس شنو داروا وكتاخذ واحد الفكره على الاشياء اللي دارت ديجا قبل داكشي اللي درتي انت. دونك راه كاين واحد المجموعه من الامثله هنا، يا اما ديال الاشخاص يا اما ديال الناس المسؤولين في شويه. دونك في الفيديو القادم غادي نحاول نشوفوا طريقه باش نصاوبوا واحد السواي يكون فيارج.